تعال جمول يلا. يم التنورة و12 لوني ديناري وكبة سباتي وبستوني تيرلن. اسمعي يا صراحة. أنا أكيد. تيرلن تيرلن تيرلن. رح سمعنا شوي. هاي السبعة. وهاي الختيار. تريسة. هي القص. يا عيني عليك يا شيخ. وهي العشرة مسيك. هاي السخرة ها؟ قص الديناري. نعم. هي تريسة سباتي. هي جوز سباتي. ولك يا حبيبي يا حبيبي زدت لي ديناري، فتحت لك ديناري زدت ديناري. ما استلمت ديناري لا ارجع لك ديناري. ولك يا حبيبي استلمت 20 مرة وكل شوي بترجع لي كبة كبة مليك الختيار اقرع ها. لك شبك شو صار لك؟ انا قلت لحالي بشق له بيقوم بيطلع بالقص طقشته يا. لك شو بشق له بشق لك، معي 4 قطع كبه حبيبي مدعوم مع القص. ولك يا حبيبي الختيار مدعوم وانا مقطش نوعين، والله حرام ناكله. ليش حرام؟ صحتين. خلص العاب يا جمال، ليش عم تعصب؟ العاب بقى. هو جمول. الله يعيني عليكم. العاب يلا لعب. العب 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 العب. يلا حبيبي. بستوني. يلا. خلوها سريعة شوي شباب. فصلت اللعبة. معلوم بدها تفصل، ما دام واحد بيطلع تكذب علي بدها تفصل ونخسر. طولوا بالكم، لا فصلت ولا شيء. فصلت حبيبي. طول بالك، طول بالك لفهمها. هاي النتيجة أخي، إذا طعميناهم 13 دينارية لا 15 وأربع بنات بنضل زائد 5. والله بحياتنا على لعبك هذا ما بنطعميهم لا 4 بنات ولا 13 دينارية. لك رويا، أنا مرة عم بلعب معي بنتين قرع، شريكي اللي مواجه شق اثباتي، الختيار والقص تحت ايد اللي عم لاعبه. مع مين عم تلعب؟ لك طول مع معلمين؟ مع معلمين. حط القص، شايف كيف؟ قمت نتعته شو بنت اثباتي. حط الختيار بده يفضي اثباتي، حملته البنت الديراني ديناري شباب. العب العب العب، بقول لك اقطع اقطع. بس تعلموا. اخي انا ما بفهم بالاشارات. ولك يا حبيبي هيك ديناري وهيك كبه وهيك ذباني وهيك بستاني. عليك. ما بيهمنا. هاي بس وهاي تريسة. خذ صخرة. ناقف بسطوني. تريسة. لا خشكم بعد. هي 9. ولك يا حبيبي زدتها زدتها بنت الديناري زدتها. لك بلكي اكلتها انت. لك يا حبيبي شلون بتاكلها؟ ما رميت لك بالثلاثة يا اخي. لك اخي شو بعرفني، هذا مقطش بستوني بركي جويزه هون. لك يا حبيبي راح تجنني انت، راح تجنني وحضرتك رميت جويزه يا اخي. لك طول بالك جمال، ليش هيك بتعصب تنزعل؟ طول بالك، عود لقلك. البنت بايدي وما بحملها غير على كيفي. خلص عندك الورق كله بايدي وبدي اكل ال4 بنات. فصلت. قومي يا بنات قومي. تعلموا اللعب وخبرونا حبيب. يا لعيبة. قومي انت قومي، جاي تنامي هون. لا خرجكم باب لا خرجكم شيء. يلا السلام عليكم. كذبك انت الثاني. شبك كمان على الصباط عم تعصب. بكره بكر شريك، بدنا نطقهم غلب شريك. بلا شريك بلا بطيخ، عمي بكره منفتح على القص، ممكن يوم تنقولي اقسم شريك، تصبح على خير. لا روح حسن لعبك قبل ما تحكي هيك حكي. اطلعوا بحفظ. تعال هون تعال هون. هيك هيك سويتي قدام رفقاتي، خجلتيني، قلبتيني قد الكبايه، بس براد شاي واحد سويتي. ثاني مرة إذا بيجي لعندك حدا لهون بدي أعمل لك براد شاي بس على راسك. شلون؟ شلون؟ رح ارفع لك حرارتك وحط لك البريق على راسك. ليش أنا على الكاز ولا على البنزين؟ على قولة رفيقك على الجلة. على الجلة. زهرة، زهرة افتحي. زهرة بدي نام أنا نعسان. زهرة.